يهودي ومقطر، ماشي تا يهودي، ماجوسي اللي نايض دابا تدافع ليا على هذوك اللي مشاو لباب دكاله كيديروا دوك الطقوس. لا انت لا داك راس كوجاك، الله يسمح لي يا ربي تسمح لي، ما كنعيبش على خلقك. هذاك اللي داير بحال كوجاك فيه غير الراس، اللي قال لك انا رئيس جمعية حقوقيه، ما حشمتوش ما مركتوش، نايضين دابا كتقولوا حنا غنوضوا ندعيو هذوك المغاربة اللي ناضوا كيتهجموا على دوك اللي مشاو لباب دكاله. شكون اللي خاصو يدعي الاخر؟ واش حنا ولا انت؟ شكون اللي خاصو يدعي الاخر؟ هذه راه بلادنا السي محمد، هذه راه المغرب هذا صاحبي، هذه راه بلاد الشرفة، بلاد طاهرة هذه يا صاحبي. وانت بعدا كون غير كنتي كتشبه اليهود، اليهود بعدا راه كيكونوا دايرين واحد اللحية طويلة، اللحية وال moustache ودايرين داك الطربوش. انت داير بحال دوك الماجوسيين. الماجوس عرفتي شنو هو الماجوس؟ سير قرا عليهم في التاريخ، قرا شوي، قرا انت ما قاريش. الماجوس راه هما اللي كيكرطوا اللحية وكيخلي واحد ال moustache رقيق. عرفتي الماجوس هما دوك كيحيدوا اللحية وتيخليو داك ال moustache، ماشي بحال ال moustache هذا، لا رق منه، رقيق واحد ال moustache دير بحالهم. لا انت لا داك رئيس الجمعية الحقوقية، قال لك انا رئيس الجمعية الحقوقية اللي ما كيحشمش حتى هو، هذاك فين ما كاين شي حاجة فيها ال trend وال buzz غينوض يخشي فيها كرموستو، كينوض كيخشي كرون وراسو فين ما كان. ولا من هب ودب ينوض يقول لك انا غنمشي ندعيكم، انا غنرفع عليكم دعوه. من هب ودب ينوض كيسحب. وشوف انا والله لا عاذركم قسما بالله. دابا نتوما كيتخيل لكم كتعيشوا دوك الاوهام ديال ان اليهود راه عندهم راهم حاكمينها واليهود راهم غادي يدافعوا عليكم، والله ويمشيو ينوضوا لكم المسلمين، surtout المغاربة. عرفتي راه ناضوا داروكم المسلمين في ريصانهم، والله تتوليو طالبين التسليم من المسلمين، التسليم من المسلمين باش تعلموا تنوضوا تدافعوا على دوك خياتنا اللي ناضوا جاو دابا. شوف باش تعرفهم مدنسين موسخين فيهم ريحه العرق. شو المغاربة صاحبي شنو داروا؟ مشاو لذاك الباب دكاله وغسلوه، قال لك 7 الخطرات بالتراب والماء، ومشاو كيسيقوه تما وداكشي باش يطهروا ذاك الباب، باش يطهروا بلاد صاحبي. المغرب راه طاهرة، المغرب والله العظيم الا بلاد الشرفة، بلاد طاهرة، بلاد نقية، الشرفة والشريفات. جي انت بحالك دابا، انت هي المستخله، انت لا هذوك جيت دنزاليه، انت غير انت الوجود ديالك في المغرب بعدا، غير انت الوجود ديالك في المغرب ما خصوش يكون، والله العظيم بزاف عليك.